الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة نرجو بها النجاة حين لا يجد الظالمون وليا ولا نصيرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، اشكروا نعمة الله التي أنعم بها عليكم بجعل المودة والمحبة وصلة الخير فيما بينكم بسبب عقد النكاح، فإنه سبحانه وتعالى جعل النكاح صلة بين بني آدم وسببا للقربى بينهم وسببا للطمأنينة والسكون، كما قال سبحانه وتعالى: هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. وقال تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. والنكاح عقد عظيم خطير يترتب عليه من الأحكام شيء كثير، يترتب عليه النسب والإرث والمحرمية والنفقات وغير ذلك من الأحكام والحقوق. والنكاح عقد حث عليه سبحانه وتعالى بقوله: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وقال تعالى: ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. وأيضا حث عليه الرسول صلى الله عليه وسلم بقوله: من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحصن للفرج. وقال عليه الصلاة والسلام: تزوجوا الولود الودود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. عباد الله، اتقوا الله واحفظوا لحدود النكاح حرمتها ولا تضيعوها، فإن الطلاق أبغض المباح عند الله جل وعلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. سبحان الأبدي الأبد، سبحان الواحد الأحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان رافع السماء بلا عمد، سبحان من بسط الأرض على ماء جبل، سبحان من خلق الخلق فأحصاهم عددا، سبحان من قسم الرزق ولم ينس أحدا، سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فقال عز وجل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صاحب الزمزم والكوثر صاحب اللواء والمنبر. اللهم صل على محمد من أنت عاصمه وجبرائيل خادمه وقاب قوسين طلبه ومرامه. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين والخلفاء الراشدين، خصوصا على أول الصحابة وأفضلهم بالتحقيق الخليفة الحقيق والإمام التحقيق قاتل الكفرة والزنديق ثاني اثنين إذ هما في الغار والرفيق
خليفة رسول الله أبي بكر الصديق رضي الله عنه، وعلى الناطق بالحق والصواب الفاروق الأعظم رئيس الأصحاب قاتل المرتاب الذي كان رأيه موافقا للوحي والكتاب أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه، وعلى كامل الحياء والإيمان حبيب الرحمن عدو الشيطان المقتول بالظالم والعدوان أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله عنه، وعلى أسد الغالب أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله وجهه، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله عنهما، وعلى أمهما فاطمة الزهراء رضي الله عنها، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى تمام العشرة المبشرة صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم اجعل آمنة مطمئنة سائر بلاد المسلمين. اللهم اكتب السلامة والعافية علينا. اللهم اجعل بفضلك هذا البلد آمنا مطمئنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا ولا يخافك فينا، ووفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والنية والهدى، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعل المملكة الإسلامية باقية قائمة على سنن المصطفى، واحفظها من الشرور والفتن ما ظهر منها وما بطن، بما شئت وكيف شئت ومن حيث شئت ومن أين شئت، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك، ولا ملجأ منك إلا إليك. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. हमारी हाजिर मस्जिद का ऐलान है। काम हमारे सामने कुछ बहुत सारा काम हो चुका है, थोड़ा बहुत बाकी है, बैलेंस बहुत कम है। आप हजरात से गुजारिश है कि सलाम के बाद चंदा किया जाएगा, जिससे जितना भी हो सके जिंदा रकम के जरिए मदद कर दें। अपनी सफ़ों को दुरुस्त कर लें, मिल कर खड़े रहें, बीच में जगह खाला न छोड़ें। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا
الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله